السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم مشاهدينا الكرام في هذه النشرة الإنذارية. أفادت المديرية العامة للأرصاد الجوية بأنه من المرتقب أن يشهد عدد من عمالات وأقاليم المملكة موجة حر تتراوح درجاتها ما بين 38 و 43 درجة، ابتداء من يوم السبت وإلى غاية يوم الثلاثاء المقبلين. وأوضحت المديرية في نشرة خاصة من مستوى يقظة برتقالي أنه من المرتقب أن تهم هذه الظاهرة من يوم السبت وإلى غاية الثلاثاء القادمين أقاليم وعمالات تارودانت وأكادير إلى وتنان وإنزكان وأيت ملول وقلميم وطنطان والسمارة ووادي الذهب وأوسرد. كما ستهم هذه الظاهرة من الأحد وإلى غاية الثلاثاء المقبلين أقاليم وعمالات طاطا وتزنيت وشتوكا أيتباها وأسا والزاق وسيديفني والعيون وبوجدور وطرفايا.